alaikum les filles, j'espère que vous allez bien. Alors, l'imjit comme avec une nouvelle vidéo. Comme vous voyez le titre, les demandes étaient bzaf, quoi que ce soit sur les réseaux sociaux ou حتى en bas تاع les vidéos اللي كنت نحطهم. Mais je me suis dit اليوم لازم نفيلميها parce que j'ai promis à plein de filles كنديرها. Donc قالوا لي بزاف ورينا طريقتك في استعمال فرش المكياج. دونك انا حنعطي ملاحظه صغيره قبل ما نبدا لا فيديو. دونك انا الطريقه اللي حنوريها لكم سيك طريقتي انا يعني لي بانسو كيفاش نستعملهم انا à ma façon. Après كاين اللي يقولوا لي peut-être ماشي هكا ماشي هكا. Oui, je sais. كاين اللي هما يستعملوا لحاجه واحده اخرى مي انا نستعملهم pour autre chose. Ça نقولها لكم à l'avance. Donc pas besoin تقولوا لي ماشي هكا وما تعرفيش سيلا parce que حنا نوري لكم à ma façon انايا. Après si vous êtes pas d'accord يعني je respecte vos avis. Donc pour commencer عندي هاد les deux pinceaux et appliquer بهم le fond de teint liquide. Donc انا au début كنت نستعمل هذه elle est je sais بلي qu'elle est très tendance donc تحطوا le fond de teint et vous appliquez. Alors الرأي تاعي الشخصي انه elle est magnifique يعني elle applique très bien ما الفون دو تاع ما يتحجر في حتى بلاصه. مي بدلتها سي derniers temps بهدايا باسكو علاش حسيت بلي تاكل شويه لو برودوي يعني الفون دو تاع تاكلو شويه دونك je l'ai changé واني نستعمل هدايا. Donc je sais pas il est disponible في الجزائر ولا لا انا هذا شريته من علي اكسبريس. Il est juste top. هاد لا كولور تاعو باج اللي راكو تشوفوا فيها هنايا سي لا كولور ناتشورال تاعو ماشي الفون دو تان. ولا بروف سي كو كي نحلوه لكم هنا لداخل تبان لكم لا كولور نوار. صافي دير لو كان ياكل فريمون البرودوي لو كان هذاك لو نوار اللي راهو لداخل لو كان راهو خدا لا كولور تاع الفون دو تان ولا باج. دونك هذا جو فو كونساي هادي اوسي. دونك الا ما لقيتوش هذا il fera l'affaire مي شويه ياكلكم الفون دو تان. دونك فوالا. Alors les autres pinceaux اللي هما هادو يعني كامل ils font la même chose. C'est des pinceaux estampeurs. Estampeur واش حاب يقول معناتها c'est des pinceaux تاع الدمج. وشنو هو الدمج؟ يعني باغ اكزومبل كي تاخذوا ان فون ان فار ا بوبيير وتحبوا تحطوه في الجفن تاعكم prenez le produit وتحطوه هنايا هكذا donc vous estampez تدمجوا. Après quand vous rajoutez un deuxième fond de teint pardon vous rajoutez un autre fard à paupières تزيدوا ديروه وتزيدوا تدمجوا les deux comme ça vous faites comme ça هذا تدمجوا. donc هادوما ils sont كامل pareil كامل كيف فوالا صوف عندي هدايا اللي انا واش نستعملو كي نحب نزيد يعني ان فار ا بوبيير يكون شويه فونسي ونحطو هنايا هكا لتحت هنايا. دونك نستعمل هدايا باسكو الشعيرات تاعو ثابته ماشي كيما لي زيستامبور شعيرات تاعهم كي تبداو تدمجوا به يعني يتحل هكذا شويه. هذا نون دونك نحط به غير هكذا هنايا ابري ندمج بهذوك لي تفاسو زيستامبور. سينو واش نستعملو سي انايا سي كو نهار نكون بلوتو نهار كي نكون نرسم الحاجب تاعي بعد نحددو بالموزيل هالات السوداء اللي نحطوه هنايا هكذا في لو تور يعني هذا نمشي به ابري هذاك يعني نمسح به هذاك لونتي سيرن فوالا. Mais il sert aussi à un pinceau estampeur mais pas trop parce que الشعيرات تاعو جايه ثابته يعني ماشي متحركه بزاف. Alors عندي هذا لو بانسو اللي جاي بلا كون فو فوايي سان بانسو بلا. انا هذا واش نستعملو كي نكون راح ندير فاغ بوبيير يكون فيه لي بايت يعني يكون فيه بريون فوالا. دونك نحكم لونتيسير نتاعي ونابليكي هنايا نحط شويه لونتيسير هذاك لونتيسير راح يثبت لكم لي بايت معناتها باش ما يطيروش. دونك نحط بهذا لونتيسير هنايا في هاد لا بوبيير هنايا فوالا موبيل يعني اللي تتحرك ومن بعد ناخذ لي بايت تاعي ونفيكسيهم غير هكذا من الفوق بهذا voilà. Sinon عندي هاد لو بانسو quand vous voyez les poils تاعو sont trop doux voilà. alors هذا انا واش نستعملو باش نحط به باش نفيكسي لو فون دو تان ليكيد يعني لو فون دو تان بودر تاعي نابليكيه بهذا. دونك ناخذ لو فون دو تان ننفض هكذا شويه ابري جابليك كوم سا sur tout le visage. alors c'est très mauvais تابليكيو بهذوك لي ديسك اللي جو شغل ماشي سيليكون ولا جو سي با ديك لا ماتيير ندور عليه نصيبهم جينيرالمون في لي فون دو تاع علاش باسكو هذوك لي فون دو تاع كي تستعملوها تتحجر لكم في بلاصه وحده. سي فوز افي روماركي تصيبوا الفون دو تاع شغل محجر هنا مي هذا الا خديتوه فو فات جوست كوم سا فو بودري لو فيزاج سي جوست توب وما تحجر الفون دو تاع في حتى بلاصه. دونك لو فوالا. سينو عندي هدايا لو بانسو
اللي تقدروا تستعملوا به لو فون دو تان ليكيد ولا لونتي سيرن، يعني كي تحطوا لونتي سيرن مزيل الهالات السوداء تقدروا تابوتيو هكذا ولا لو فون دو تان تكونوا تمشيو هكذا تقدروا تمشيو به. مي انا شخصيا واش نستعملو اللي كوم سا اللي ان بو بلا، انا نستعملو حقيقه باش نحط لايلايتر، يعني نستعملو داك الايلايتر باردون ندير هنا هكذا كوم سا اي ان بو ايسي فوالا. Voilà. Sinon عندي هاد لو بانسو كون فو فوايي، انا هذا نستعملوه كي نحط موزيل الهالات السوداء في لابوبيير تاعي، ومن بعد نكون حنوحد لا كولور تاع لابوبيير تاعي، نحط لا كولور شير ولا بيج، دونك ناخذ هذاك لو بيج تاعي ونابليكي بهدايا نحطو في كامل لابوبيير فوالا. لوتر بانسو اللي هو هدايا دو فوالا. دونك انا هذا نستعملو باش ندير لو كونتورينغ، دونك ناخذ هذاك لو كونتورينغ تاعي ونحطو هنايا ابري ايسي un peu par là et par là وهنايا et j'estompe comme ça. Donc voilà. Sinon j'ai les deux pinceaux, les deux pinceaux هادوما، هذا شريته من الجزائر جو بونس يدير 25000 ولا 30000، وهذا je l'ai reçu في هذاك لو سواب اللي درته avec ma copine تاع l'Amérique. Donc هدايا تشوفوه جاي طالع من جهه يديباس، هاد الجهه ديباسي هذه يعني طويله عليه، دونك هذا نورمالمون تابليكيو به لو ايلايتر يعني هكذا. مي انا شفتو بلي كيتحل بزاف دونك ماشي فريمون تاع ايلايتر، دونك نستعمل به لو فاراجو تاعي. علاش لو فاراجو تاعي نستعملو ديريكتومون هكذا في لي بومات كون فو فايي باسكو يكون ديجا دايره لو كونتورينغ، دونك ما نحكمش ندير هكذا كامل سينو نولو عرائس الكراكوز، دونك نديرو جوست هكذا. باغي بور سولوي لا. vous essayez de sourire هكا vous appliquez voilà. كي قلت سوريي جاني الضحك باسكو جو ريسو بلان كومونتير تاع البنات يقولوا لي تحت في لا فيديو تاعك راكي مشنفه ضحكي شويه. وي بوتيتر عندكم الحق، ما جو كونتراري با، ما نقولكمش راكم غالطين، مي باغ اكزومبل كون دايره ندير لكم ان توتو تاع ميك اب باردون توتو تاع ميك اب، ولا ندير لكم فيديو هذه تاع الشرح باغ اكزومبل راني نشرح لكم في حاجه، سكو انا جو مو كونسونطر كومبليتمون باش نعطيكم المعلومه وتلحق، دونك ما نقدرش نوري ندير لكم ان توتو ميك اب ونضحك هكا sans raison vous voyez. Donc moi je suis naturelle، هذه قلتها لكم لو بروميير جور، الا بنت لكم مشنفه هذيك سي فوتر بوين دو فيو، مي انا كي نكون نمثل المعلومه جور جو سوي سيريوز باش نلحقها لكم بيان كوم يلفو فوالا. كنت دوك انا ضحكت شويه. الوغ سينو عندي هاد لو بانسو وهدايا، هاد لي دو كون فو فوايي. انا هادو واش نستعمل بهم؟ نستعملهم كي ندير لو بيكينغ تاعي. الوغ نبدا لكم بلو بيكينغ. بور لو بيكينغ عندي هاد لي دو، هادي كشتوها ديجا في لا فيديو وهادي شريتها جديده من عند ام. دونك نشمخهم ليجارمون كيما وريت لكم في لا فيديو. لو بيكينغ هو طريقه خبز الوجه. ناخذ هذيك لا بانانا باودر بهاد لو كوتي اللي جاي خشين ونحطها هنا نفيكسيها هنا اوسي اون فيكسي سي ايسي وهنايا في لا زونتي يعني المناطق اللي تزيتو، ولا نستعمل هذه سي لا ميم شوز. الوغ كي نكمل ندير طريقه خبز الوجه بهذا سي نورمال نروح ندير لو روج على تاعي ولا كونتورينغ ولا حاجه واحده اخرى لو طون اللي ديك البانانا باودر يعني تتفيكسا بيان في لابو. ابري ناخذ واحد بهاد لي دو بانسو ونحي هذيك لا بانانا باودر، وكما قلت لكم نحيو فيغ لو با يعني لتحت، ما تنحيوش هكذا ولا نيمبورط كومون، باسكو الا كنتو ديجا ماكيي لي زيو ودايرين لو ماسكارا هذيك الغبره تاع لا بانانا باودر تلصق لكم كامل في شفارتيكم. دونك ناخذ هذا ولا هذا نيمبورط لوكيل ونمسح به هذاك لا بانانا باودر نحيها به هذاك الزياده. سينو هذا لو كوتي بوانتو هذا صغير واش ندير به كي نحط موزيل الهالات السوداء تحت عينيا يعني لو لونتي سيرن، يعني ناخذ هذه و جو تابوت بها لونتي سيرن هذاك فوالا. دونك ما نمسحش هكذا مي جو تابوت هكذا. وما تنساوش بلي لازم تكون اوميد يعني تشمخوها ليجيرمون فوالا. عندي بور فينير هدايا دونك سي لو ديرني. هذا كون فو فوايي اي لي بلا وجاي صغير بزاف. دونك هذا كي تكونوا درتوه فاغا بوبيير يعني في الجفن تاعكم لا كولور لي ستامبيتو بها ولا نيمبورط كيل كولور راكو حابين ديروها، ومن بعد تحبوا تزيدوا ديروه هنايا تحت الجفن هذا التحتاني. دونك تاخذوا هذيك لا كولور وافيك هدايا vous appliquez هكذا اون با هذاك لا كولور. جينيرالمون مي لو مارون ولا لو بوردو على حسب لا كولور لي ستامبيتو بها لو فيزاج تاعكم.
Donc c'était ça la vidéo d'aujourd'hui. Inch'Allah تكون عجبتكم. Inch'Allah نكون خفيفة ظريفة. Inch'Allah surtout que المعلومة تكون لحقتكم. فبقى لي غير نقولكم يعطيكم الصحة على المشاهدة تاعكم. تهلاو في روحتكم, vos parents surtout. Je vous embrasse très fort, à très bientôt. Salam.